الى عندك $5 قادر تشري حساب ممول يبدا من 5 K حتى 200. Shalom me well Bill, hold me, hold my well, can't you tell? I'm just like a واش الدراري، كيف ما سمعتوا في العنوان وفي المقدمه، قادر تحصل على حساب ممول ما كيبدا من 10 K حتى 200 K غير ب$5. شكون هي هاد الشركه؟ من وراء ما غتدخل لها الرابط اللي غنخليك اسفل الفيديو. هذه هي الشركه. مع كتدخل الدراري، كتجي كتختار access و 100 K، يعني كتبرك على access، تبرك على 100 K اولا اي capital بغيتي نتايا، وحاول تختار ال capital اللي غيناسبك ويناسب هذا المبلغ اللي كاين هنا. انت ما غتخلصش، ولكن غتبع معايا حتى لاخر هذا الفيديو. اذا مثلا نقولوا بغيتي تاخذ دير 50 K، موراها غتجي هنا وغادي تكتب access وغدير apply. مورا ما دير apply، لاحظ معايا غتجيك انها ولات غير ب$5. موراها غتبرك على continue، موراها غتعمر هاد المعلومات ديالك كاملين، غتعمرهم ياك الدراري، وغتورك على procéder. من وراها الدراري عندك جوج ديال الاختيارات، اما انك تخلص ب cryptocurrency او تخلص ب debit card او الفيزا ديالك الدراري تخلص بها. من وراء الدراري ما كتخلص غيوصلك واحد الايميل الجيميل ديالك، وغادي تدخل، يعني ملي غتدخل غيعطيوك les données ديالك. غتدخل هنا، شوف هنا غيجيو بحال هكا. من ورا ما غتسجل الدخول ديالك للحساب ديالك غتلقى على هذا الشكل هذا. ما عليك الا تورك على هاد الساروت، غادي يطلعوا لك les coordonnées باش انك تقدر تدخل للحساب ديالك. وبالنسبه لل plateforme الدراري اللي كاينه هي 3D Locker. الدراري غتجي لهاد download، ومن وراها غتورك على launch platform، وهنا غتجيك بحال هادي، وتقدر تدخل فيها المعلومات اللي عطاوك ديال تسجيل الدخول وتدخلوها. اذا هنا كنا شرحنا لكم دابا حاليا شنو هما، كيفاش تشري الحساب وكيفاش تدخل الحساب ديالك. حاليا نشرحوا القوانين ديال الحساب ديال Atlas Access. حساب Atlas Access كما لاحظتوا عندك في ال profit target خاصك تجيب خمسة في المية، تسعود في المية في ال phase الأولى وخمسة في المية في ال phase الثانية. بالنسبة لل drawdown الدراري عندكم ال daily تلاتة في المية، وال overlay عندك ستة في المية، يعني من الحساب ديال 100 K عندك 30,000 و60,000 كلشي. إذا pay after your past model. هنا الدراري كيقولوا لك أنك إيه سيدي حنا حسبنا لك ب$5، ولكن راه من ورا ما تجلس الاختبار خاصك تخلص الحساب ديالك. ولكن إلا هودتو هنا لتحت كيقول لك أنه full fee refunded، أي أن جميع المستحقات اللي خلصت أنت غنرجعوها لك في ال payout الثالث ديالك. ثاني حاجة عندهم الدراري هي أنهم ما عندهمش واحد المدة محددة باش دوز الحساب ديالك. بالنسبة للدراري ال Binance based drawdown، وهذه حاجة مزيانة. بالنسبة للدراري عندك الحق باش تريدي في ال news. بالنسبة للدراري هاد ال Binance based الدراري راه الرصيد ديالك كيتبعك، يعني إلا كنتي خلي صفقات في الليل مفتوحين وكانوا مربوحين وملي تسد السوق وتفتح رجعوا بالخسائر، يعني رجعوا الارباح ديالك تنقصوا، راه كيتحسب لك داكشي خسائر. لهذا manage ال capital ديالك الدراري و manage الصفقات ديالك، حاول تخرج بالصفقات قبل ما يسد السوق. واما الى كانت الصفقه خاسره، يعني خاسره وانت عندك مثلا الحساب ديالك فيه 100 K والصفقات خاسرين مازال ما سديتهمش، راه كيتحسب لك ال daily drawdown او ال over او drawdown، كيتحسب لك على اساس اعلى حاجه، اما الرصيد اما ال equity كامل. هنا الدراري غنكون وصلت لاخر ديال الفيديو، نتمنى ان الفيديو يكون الاعجاب ديالكم، كنا تكونوا فهمتوا هاد الشركه مزيان. ما تنساوش الدراري دخلوا من الرابط اللي اسفل الفيديو باش تقدروا تستافدوا من هاد البونيس هذا. الا ما فهمتيش شي حاجه اكتبها لي في كومونتيرات غنرد عليك. الا خصك شي شركه اخرى محتاج تفهم القوانين ديالها اكتب لنا فقط سميتها وحنا غنقوموا ان شاء الله بالشرح ديالها.